اوكي. طيب سامعني كده؟ شكل اللايف طلع. احنا في اللايف اهو يا فوزي. احنا في اللايف يا فوزي. ايه ده؟ البتاع ده بيترجم كلام، صح؟ حلو. طب انا ما عملتش ده. كابشن. لايف كابشن اوف، خليه اوف. طيب، ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. يلا اجمع هنا، اجمع وتعالى. عندنا حاجات حلوة، في عظمة بتحصل هنا. طيب أكدوا لي بس الصوت تمام عشان نبدأ. اشربوا شاي؟ اشرب شاي. محدش بيرد. اكتبوا حاجة، قولوا أي حاجة. الصوت تمام. ماشي يا مستر وائل، مساء الفل. أنتم السابقون. ماشي يا شروق، ماشي يا بسنت. طيب ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. منور يا مستر مايكل. كل سنة وانتم طيبين تاني، دي المرة التانية اللي نكون معاكم فيها لايف رمضان. المرة اللي فاتت كان معانا لايف، أعتقد إن ناس كتيرة جدا الحمد لله استفادت منه بفضل الله. كان مع مستر وائل جابر واتكلمنا في حاجات كتيرة قدر الإمكان في الساعة وربع اللي احنا اتكلمنا فيهم مع بعض. ما عملنا لهمش مليون شير، ما تقلقوش، كده كده عملنا الشير الطبيعي اللي يكون في الجروبس بتاعتنا، والحمد لله الرياكشن كان معمول بشكل محترم على اللايف. النهارده معانا لايف تاني، بس قبل ما نبدأ اللايف خليني بس أفكركم إن إحنا عندنا عروض شغالة لحد آخر الكورسات اللي هتطلع في شهر 5 وشهر 6. في خصومات محترمة، فاللي لسه مهتم أو عايز أي حاجة يبعت لنا على البيج وإحنا معاه. طيب، النهارده بقى معانا أنا طبعا محاور وعامل فيها مذيع. النهارده معانا واحد من افضل الناس اللي انا قابلتهم مؤخرا. بقالنا قد ايه نعرف بعض؟ هبص على الواتساب بقى عشان نشوف احنا بقالنا قد ايه، عشان العشره الحلوه دي ما بتتعدش، بس بقالنا كتير من ساعه ما عرفته. واحنا قريبين باحترام، قريبين بجدعنه، قريبين بنقاء، بشفافيه، بحد نضيف تتعامل معاه وانت مطمن. حد عنده نفس طويل جدا جدا جدا، والناس اللي اشتغلت معانا او حضرت معانا في اتش ار باسكت عارفه قد ايه احمد مصطفى عنده نفس مهول، ما شاء الله، الله اكبر عليه. واحد من اشطر الناس اللي بتشتغل في الحته بتاعت البيرول والاكسل والبيرسونال كمان. ده اللي معروف عنه، هو بيشتغل في اكتر من حاجه، بس هو يمكن اتشهر اكتر في الحته دي. فهنتكلم معاه النهارده في كل حاجه ليها علاقه بالقصه بتاعت البيرول. فخلونا نرحب بيه ونقول له اهلا وسهلا يا مستر احمد. السلام عليكم. عليكم السلام، عامل ايه يا رياس؟ الحمد لله يا مستر احمد، شكرا ربنا. بجد والله على المقدمة الجميلة ديت. طبعا انا تلميذك انت ومستر وائل، انت عارف يعني حاجة زي كده، يعني بجد والله انتوا من الناس اللي بجد اثرت فيها جامد في شغل كتير، في معلومات حتى ان شاء الله برضو بنحاول نستفيد برضو من بعض. فانا معاك وجاهز ويلا بينا. ربنا يصلح حالك يا رب، ويجعلنا دايما سند لبعض، ودايما بنحاول نبقى فتحة خير لبعض، ونحاول نبقى مع بعض أحسن حال إن شاء الله. طيب، على ما بقية الناس بقى يبتدوا أسئلتهم، خليني أسألك الأول، بتحب البرسونال أكتر ولا البيرول؟ تحب تشرح ده ولا ده؟ سيبك من الشغل، لأن أنت في الشغل بتعمل الاتنين غصب عنك. بص، هما الاثنين يعتبر يعني مرتبطين ببعض، بس هو البيرول ممكن يقدر يعمل اوديت شوية على البيرسون، ان هو أوكي. ممكن مثلا بيعمل اوديت على الجزء اللي هو اللي فيه فلوس، يعني مثلا الاستمارات اتقدمت صح، ما فيهاش تاخيرات، كل الفلوس اللي هي هتدفع للتامينات وانا متاخر ليه. الجزء اللي هو الخاص برضو بالصناديق، كل الكلام ده وانت تقدر تعمل بيه اوديت بناء على اللي انت بتدفعه. انت كل الحاجات دي تتحمل كوست عليك كاداره، مم. فانت الكوست انت بتتحاسب عليه، حاسب على كل حاجه، سواء بقى كشيت البيرول نفسه اللي هي حصه العامل، حصه صاحب العمل، كل الكلام ده. فده يعني بتبقى بمعنى أصح الpayroll يقدر يعمل audit على الpersonnel بشكل أفضل شوية. طيب، مي بتقول لك السلام عليكم، ربنا يحسن ما بين ايديكم ان شاء الله كالعاده متفوقين. شكرا يا مي. دي مي 79، انا هفكرك بالراوندات عشان عارف ان انت مش هتفتكرهم. أستاذة مي، لا، لا، أستاذة مي طبعًا من الناس الشاطرة بجد جدًا والله يعني،
كانت اللي حضرت معانا برضه الجزء بتاع الإكسل، فما شاء الله عليها يعني. وده الأستاذ وائل جابر بيصبح ويمسي وبيقول كلام تستحق مليون في المية. ده أستاذنا الكبير. طيب خليني أسألك تاني أنت بقى أحمد، لما تحب تقف في اللاب تشرح، تحب أكتر تروح تشرح بيرسونال ولا تشرح بيرول؟ ومش هسألك على الإكسل، على يعني أكيد حبيت الضغط من على الجبل. طيب يعني طبعا يعني إذا وجد الماء بطل التيمم، فأنا ما أقدرش أشرح البرسونال والرئيس موجود. يعني أستاذ وائل موجود فأنا مش هقدر أشرح. لكن لو ليا أنا، لا، هبدأ في البيرول بقى، خلينا بعيد عشان ما طب يطلعش عيني كومنتات، خلينا بعيد. تعالى نفترض إن وائل سافر أذربيجان حاجة كده، الحتة اللي كان مسافرها دي أنا مش عارف اه. أنطقها، وعندنا حلو. سيشن، تخش بيرول ولا بيرسونال؟ لا لا لا، خلينا بيرول برضه، بيرول. ماشي. طيب لا يا سارة، اللايف مش بيتمسح، كل الفيديوز او اللايفات اللي بتطلع على البيج بتفضل موجودة فور ايفر، اتفرجي انت بس عليهم وخلصي الكويزات اللي ناقصة. مساء الخير يا اسلام، ربنا يكرمك يا حبيبي، عقبالك ان شاء الله قريب. احمد بحيري، مساء يا دكتور محمود ودكتور احمد، مساء فل يا حبايب قلبي، وحشني، ربنا يخليك يا بحيري، تسلم يا رب. مارتينا، ربنا يكرمك، تسلمي، ايه القلوب الحلوة دي. سما، تسلمي تسلمي، ربنا يخليكي. طيب خلينا بقى ايه نخش في الجد، عشان الناس عندها ماتشات النهارده وعايزين يستفيدوا من وجودك قدر الامكان. طب في التعديلات الاخيره اللي حصلت، خلينا اسالك الاول، هو الناس ليه اصلا، بلاش الناس ليه كل شويه بيحصل تعديلات؟ يعني اخر مره تقريبا عدل في شهر 7 لو انا فاكر، 7 20 23، تمام. بعد كده داخل في 11. 10 اللي هو اتطبق في تمام. 11، في بعد كده 11 في زي شهر الفل. 2. تمام كده. انا بقيت اخاف اطبع الماتيريال بكره يعدله، يعني انا ما بقتش صح. عارف اعمل ايه. فقول لي ليه بيحصل التعديلات دي؟ هي المشكلة كلها عشان بس أكيد الانفليشن اللي بيحصل، التضخم اللي بيحصل ده. فدي من اوكي. أهم الأسباب اللي موجودة، إن أنت دلوقتي الحاجات أسعارها اتفاوتت وعليت، والمرتبات يعني تعتبر زي ما هي. صاحب الشركة برضه هو برضه بني آدم مش قادر برضه يواكب السوق، يواكب التغيرات اللي بتحصل دي. ففكرة الضرايب ديت لا، فكرة كويسة طبعا، اللي هي التعديلات اللي حصلت دي. الناس خصوصا إن دايما التعديلات دلوقتي بتلوم صاحب اتفضل. طبعا كويسة. فالمشكلة كلها إن التعديلات ديت هي حلوة طبعا، لأني عارف علت شوية الإعفاءات، علت شوية أو قللت طبعا كمان الجزء اللي هيتخصم مني كضرايب طبعا، الفئة المحدودة، اللي هي الفئة المتضررة، أكتر فئة الشريحه متضررة. الصغيره اللي أقل. تمام جدا. بس فهي دي فكرة حلوة طبعا. انا يعني عجبني كلمه انت قلتها، ان مش بتكلم والله من دفاعا عن حد، بس لما انت قلت ان صاحب العمل هو في الاخر بني ادم، وبرضه عنده مصاريف والتزامات والدنيا بتزيد عليه، فهو مش هو لوحده بس اللي متضرر، او مش العامل لوحده متضرر. فبتحاول الدولة تشيل الأعباء دي قدر الإمكان، مع إني مش عارف مين السبب في الأعباء دي. خلينا نكمل اللايف ده على خير. خلينا صح، ربنا يكرم على خير. طيب إسلام عقل بيقول لك شيماء بتقول إيه؟ مساء الخير يا بنك المعلومات، ربنا يخليكي، شكرا جزيلا. شكرا عبد الرحمن. إسلام عقل بيقول لك إيه الفرق ما بين البروفيت شير والبونص؟ أول حاجة البونص ديت ده مكافأة. المكافأة ديت يعني ممكن مثلا أكون أنا شغال كده، قاعد شغال، جيت هبصم وماشي، فيجي مديري يقول لي: أحمد عدي على الخزنة أو عدي على الحسابات، خد البونص بتاعك، خد المكافأة بتاعتك. البونص ديت خاضعة للضريبة. البروفيت شير عكسها، هي البروفيت شير ديت غير خاضعة للضريبة. دوت بيكون بتتوزع من صافي المصاريف، وبعد كل حاجة حصلت في الشركة، الأرباح. يبدأ الربح، الأرباح ديت تبدأ تتوزع بقى. فالأرباح ديت غير خاضعة للضرايب. هي ليه غير خاضعة للضرايب؟ لأن كل حاجة حصلت داخل الشركة اتحسب عليها ضريبة، فدي جاية لك صافي بعد خصم كل حاجة. فأنت ما ينفعش تخصم ضرايب على الحالة مرتين، هي مرة واحدة بالظبط. بس. بالظبط، عشان ما ينفعش ضريبة على المرتين على نفس المبدأ. طيب هل الاثنين ملزمين يا مستر احمد؟ يعني هل انا كشركه ملزم ان انا اعمل بونص وملزم ان انا اعمل بروفيت شير؟ عشان برضو الناس بيبقى عندها توقعات او اكسبكتيشن محتاجين نوضحها بشكل افضل. للأسف لا. بس المشكلة في اللي عنده ربح هيوزع،
تمام، أو المثبت عنده فيه ربح يقدر يوزع، واللي مم. يقدر يثبت كده كمان. البونص لأ، حاجات برضه حاجات اللي هي الvariable على حسب، هي حاجات مش fixed، حاجات مش ثابتة، حاجات على حسب، أنا ممكن أوزعها ممكن لأ. طيب هل ممكن شركة تيجي في آخر السنة بدل ما تقول إن هي بتوزع على الناس، أنا قصدي في المصطلح اللي بيطلع في الإعلان أو في الإيميل اللي بيتبعت للموظفين، بدل ما تقول إن هي بتوزع بروفيت شير أو أرباح، بتقول إن هي بتوزع بونص، أو بتقول إن الشهر ال 13 أو الشهر ال 14، هل الاتنين زي بعض؟ البونص هيبقى ساعتها فعلا بونص ولا هيبقى بروفيت شير بس هم مغيرين اسمه لسبب ما؟ على فكرة هم كده متضررين، إن كده أنت تحسب عليه ضرايب، هي دي الفكرة. بالظبط. فأنت بالظبط. عايز تحوّله لأي اسم براحتك، اثبت لي الكلام دوّة. زي ماشي زي مثلًا في الفل. ناس تقول لك ده أنا عندي بدل سفر مثلًا، طب أنت عندك فواتير عشان أقدر مثلًا ما اخضّعهاش في الفحص الضريبي في الكلام ده كلّه، يقول لك لأ حُط لي بس البند عندي في الpayroll بدل سفر وخلاص، هي مش كلمة تتحط وخلاص، المشكلة في الفحص بييجي يراقب على كل الحاجات ديّة. اوكي ماشي. طيب تعالى سارة، بجد من الشخصيات المحترمة واللي استفدت منها بالتوفيق ربنا. شكرا يا سارة. شد حيلك في الجيم، ها احنا في رمضان بس يعني. شد حيلك. أستاذ إسلام عايز حاجة؟ استغفر الله العظيم يا رب، عيب وحرام. عايز يشوف شيت الإكسل يطلع ازاي النت. أنا استنى كده، ازاي أطلع الجروس من النت؟ بتقابل السؤال ده كتير يا مستر أحمد؟ آه طبعًا، هو عايز يطلّع النت، عايز يمشي الموضوع عايز عكسي، عايز يعكس، يطلع، عايز يعمل جروس اب. حلو. في معادلة اللي هي المنتشرة اسمها goal seek، مم. وفي الgoal seek ديّة أصلًا أساسها إن هي بتشتغل على يعني حاجة واحدة، موظف واحد. ابتدوا مم. يدخّلوا فيها حاجة اسمها coding، إن عملوا فيها كود كده، دخّلوه مع الExcel تقدر تrun كل الموظفين اللي عندك، دي طريقة، اللي هي عن طريق اوكي. حاجة اسمها الgoal seek، يعني أنت بتعمل مم. cross up. طيب في طريقة تانية، دي اللي أنا باشتغل بيها، إن أنت بتخش جزء كده جوّه الExcel نفسه في الحتّة بتاعة الformulas ديّة، بتعمل حاجة اسمها enable، إن أنت تخلّي المعادلة تقرا يمين وشمال، تقرا عكس بالعكس، زي اللي الفل. هي العلامه الخط اللي الزرقاء طالع اللي دايما بتظهر لنا دي واحنا مش فاهمين 100، كان 100. في ربط بيحصل. زي الفل. الخط الأزرق دوّة هو ده مم. بس بيقول لي أنت خلي بالك أنت عامل علاقة عكسية ما بين، أنت عامل زي أكنك بتطرح وتجمع في نفس الوقت على نفس مم. الخلية، فهو الإكسل مش هيفهم. فأنت بس بتخش تقول له اعمل enable، امشي معايا كده في الطريقة ديّة. دي أسهل طريقة وبتقدر ترنّها لكل الشركة وكل sheet، والsheet ما بيتقلش لإن الكود بيتقِّل الsheet، وقدّام صحيح. شوية بيضرب. فأنت بتخش تاني صح. تعدّل جوّه الvisual basic، بتعدّل إن هو يقرا منين تاني، أكنك بتكريتها تاني من جديد، فالأحسن ديّة. حلو. طيب بالمره واحنا في الحته دي، ما قول لنا الفرق ما بين النت والجروس اصلا. حاضر. الجروس دوّة إحنا بنسميه اللي هو المرتب بتاع العقد، المرتب قبل أي استطاعات قانونية. الاستطاعات القانونية اللي هي عندي إيه، تأمينات، ضرايب، وصندوق الشهدا، ده كده الجروس، ده الشامل قبل أي حاجة. طيب النت ده الصافي بعد الاستطاعات كلها، برضه استطاعات قانونية، زي اللي هو التأمينات والضرايب وصندوق الشهدا، دوّة الجزء ده. طيب أنا مثلًا دلوقتي إيه الفرق بينهم وإيه اللي باطلّع بيه مثلًا الجروس وإيه اللي باطلّع بيه النت؟ أنا عندي الجروس دوّة أنا باعمل بيه العقد، خلاص مقفولة أهي. طيب النت أنا باطلّع بيه الHR letter، مفردات المرتب، ما ينفعش يطلع بالشامل، فبيطلع بالصافي. إيه الفرق اوكي. ليه باطلّع دوّة بالصافي وليه باطلّع دوّة بالشامل؟ الشامل طبعًا في العقد عندي علشان أقدر أثبت للتأمينات وأثبت لكل جهة إن الراجل ده بياخد مرتب شامل كذا، فهأمِّن عليه بكذا. طيب الصافي، دايمًا الصافي يقول لي، أو أي جهة بيقول لي طلّع المرتب بالصافي، لإن هو بيقدر يحسب بعد كده، مثلًا لو حد هيقدّم شوية لإسكان، بيحسب له أقساطه من الصافي، ما لوش دعوة بالشامل. اه. صح. فييجي بعد كده يقول لك لو أنت مثلًا حبيت تخدم موظف طلّعت له بالشامل، أنت كده ضريته، لإن القسط زاد. هزود فممكن قسط. من القسط، زي الفل، ممكن كده القسط بمعنى أصح بعد ما يدفعه ما يتبقالوش مرتب، لإن أنت طلّعت له من الشامل. مم. فده الفرق بينهم انا لما كنت بطلع اتش ار ليتر ساعات في الشركه، كنت بحط 3 بنود: الشامل كذا، استقطاعات كذا، النت كذا. يبقى في تمام الاخر انا جدًا، طلعت كل الداتا من غير ما يبقى عندي اي تلاعب بشكل او اخر. حلو جدًا. ده فعلًا الHR اللي هو الformal الstandard. يعني ادعي ان انا واحد من الناس اللي بتحب تعمل الحاجات دي. رئيس تلاميذك. يا شيف عرفه، عامل ايه؟ شيف عرفه ده كان معايا في موزمبيق طابا، واحد من احسن الناس اللي بتعمل اكل في الدنيا. منور يا شيف. ما شاء الله.
محتاج استفاد منكم. انا واخد شهاده من وزاره التضامن ومن كذا اكاديميه، ازاي انزل اخد ورش عمل اكتر وانزل في شركات، بس سوق العمل في مصر لان من اسكندريه سوق العمل عندنا قليل، ونزلت اشتغلت في السياحه شؤون عاملين. طيب امير استاذنك بس خليك متابعني، نخلص التوبيك بتاع الشرح او القصه بتاعه البيرو، وان شاء الله هحاول اساعدك في الكومنت بتاعك. شكرا ليك. سارة بتسأل سؤال، مش عارفة السؤال ده ليه علاقة ولا لأ، بس مكافأة نهاية الخدمة هل الشركة ملزمة بيها بعد قد إيه، ومن حق الموظف طالب بيها ولا لأ؟ عايز تجاوب حد يجاوب يلا. هي طبعا مكافأة نهاية الخدمة ديت من فترة أو من سن 18 سنة لحد سن المعاش، الشركة مش ملزمة إن هي تطلع مكافأة نهاية خدمة في الفترة ديت. طيب امتى بطلع مكافأة نهاية الخدمة؟ بطلع مكافأة نهاية الخدمة لو الراجل اشتغل عندي مثلا بعد سن المعاش، هنقول مثلا دلوقتي إن سن المعاش 65 سنة. طيب أنا اشتغلت عندك في الشركة من 65 سنة لحد 70 سنة، في الفترة ديت الشركة ملزمة تطلع لي مكافأة نهاية الخدمة. طيب أوكي. حسبتها قد إيه؟ أول 5 سنين باشتغلهم عندك بعد سن المعاش مثلًا، بادّي لك على أول 5 سنين نُص شهر عن كل سنة، اللي بعد كده شهر عن كل سنة. طيب في حالة تانية لو أنا هاشتغل عندك قبل سن ال18 سنة، اللي هو قبل سن التأمين عليّا مثلًا التأمين الكلّي أو التأمين على كل المخاطر بمعنى أصح، برضه نفس الحسبة بتاعتك، أول 5 سنين نُص شهر عن كل سنة، والسنوات اللي بعد كده شهر عن كل سنة. أوكي. طيب سارة الموضوع واضح؟ لو عندك حاجة مش مفهومة قولي لنا نرجع نتكلم تاني. شكرا يا مدير. طيب كريم بسيوني، ما هي أهم تقارير المرتبات؟ حلو السؤال. طيب تقرير المرتبات في عندي حاجة اسمها في الآخر خالص بعد ما أخلّص المرتبات حاجة اسمها الclosing. الclosing ديّة اللي هي القفلة بتاعة المرتبات. كل إدارة كلّفتني كام في كل حاجة، ما باشتغلش بقى موظف، بارجع أشوف الإدارات. كل إدارة مثلًا عندي كلّفتني كام مرتبات، كلّفتني كام overtime، كلّفتني كام تأمينات، ضرايب، أي خصومات سواء كانت اللي هي كل الdeductions اللي عندي أو كل الearning اللي عندي، بس بشكل إدارات مش بشكل individual بقى موظف. أوكي. وبييجي في حاجة بعد تانية؟ كده لو أنت حبيت تراقب مثلًا أو تراجع يعني شهرين ورا بعض أو تشوف الفرق بين شهر وشهر، في طبعًا الhead count طبعًا بتحطه معاك، تشوف إن الشهر دوّة عدد الموظفين اللي عندي كان قد إيه، الشهر اللي جاي قد إيه، علشان عايز أشوف الcost بتاعي أو الbudget بتاعي ليه هنا أعلى أو ليه هنا أقل. أوكي. في حاجة تاني ممكن تتعمل في التقارير؟ طب هسألك سؤال يعني الأول، هسألك سؤال، هل في تقارير، أو بلاش هل في تقارير، هل في حاجة يعني زي ما بيقولوا كده كتاب لازم نطلع التقارير دي وإلا فلا، ولا بما إن معايا الشيت بتاع البيرول فأقدر أكستمايز تقارير زي ما أنا عايز، لأن أنا بالبيفت تيبل أو حتى بالفلتريشن أقدر أطلع التقارير زي ما أنا عايز. مضبوط جدًا، هي حاجة مش standard هو على حسب اللي مطلوب مني مثلًا. فهي الإدارة المعنية أو هنقول مثلًا الfinance الجزء بتاع الحسابات، هم دايمًا اللي بيطلب منّي تقرير أنا عايز مثلًا صرفت قد إيه في كل إدارة، بجانب كده ممكن يطلب منّك كمان إن أنت تزوّد column كده في الsheet الpayroll يقول لك زوّد لي حاجة اسمها الfinance title، يعني مثلًا إدارة الحسابات وإدارة الHR وإدارة مثلًا المبيعات، كل دول متحمّلين مثلًا على كلمة اسمها الoperation. طيب لو أوكي. حد تاني مثلًا في المشتريات أو في الIT أو، دول ممكن مثلًا يحمّلهم إدارة ال أي مسمى تاني عنده، على حسب اللي هو بيسموه الfinance title بتاعهم هم، هو اللي بيحدد لي، آه، بعض زي الشركات أو في الsection الغالب بيسموه الكوست سنتر، مركز تكلفة. تمام الcost center زي إيه. الفل. طيب طيب بص يا الpivot كريم table طبعًا برضه، والdashboard. بالظبط، يعني بما ان معاك شويه مهارات لطيفه في الاكسل تقدر تاخد الداتا النهائيه دي تعمل لها اناليسيس، تحللها بقى بالشهر بالاسبوع سوري بالاداره بالفرد بالبوزيشن بالموقع بالاوفر تايم لوحده بالنهاري لوحده بالليل لوحده زي ما انت عايز. شايف عمار بحيري كده ليه؟ بحيري. طريق الحلاله اهو صح. ايش يا مستر محمد، منور اللايف وشكرا ان انت متابعنا. العفو يا اسلام، ربنا يكرمك. احمد خالد، مبروك عريس، مساء الخير، منور حبيبي.
مايكل، عايزين نعرف اكتر عن منظومه توحيد الاجور الجديده، وهل تطبيقها هيفيدنا في تسهيل شغلنا ولا لا. مايكل انا اسف ان انا ما رجعتش كلمتك تاني، حقك عليا على الهوا اهو، بعتذر لك على اللايف ان انا ما ردتش عليك، حقك عليا. يلا. طيب موضوع منظومة التوحيد الأجور الجديدة ديت هي هتكشف كل حاجة بمعنى أصح. يعني أنت دلوقتي مثلا مش هتطلع جنيه للموظف غير لما يتثبت عند الدولة. يعني لو موظف عندك شغال في مكانين، الناس اللي هتتضايق أو هتتضر الناس اللي شغالة فريلانسر شوية. لو اشتغل مم. من أكتر من مكان هيتثبت عند الدولة إن هو بيشتغل وبياخد أكتر من ده. فدي ليه حسبة ودي ليه حسبة. زي مثلا كده في عندي حاجة اسمها الضرايب القطعية، اللي هي ضرايب 10%. أنا مثلا الصبح شغال في شركة فبيتخصم مني ضرايب عادي، ضرايب اللي هي الشرايح بتاعتي. في الشركة التانية هيتخصم مني ضرايب قطعية. طيب ما كناش بنقدر نثبت الكلام ده، بس خلاص المنظومة دي هتلم كله، فكله هيتاخد منه ضرايب، كله هيبقى مكشوف. الضريبه قطعيه دي اللي هي ال 10%، صح؟ تمام كده يا ريس. يعني ده معناه ان لو انا كمحمود بشتغل في شركه فول تايم، ورحت بعمل مثلا تريننج في شركه تانية، في يوم تاني خدته اجازه، ورحت خدت فلوس من الشركه التانية دي، الفلوس اللي انا خدتها دي المفروض ان انا وليكن لو ليا 1000 جنيه المفروض اخدها 900، تمام لان كده. انا مش من حقي اخد اعفاء من مكانين اللي هم ال 20000 زي دي ممكن الفل. اخدها من نفسي، صح كده؟ تمام كده ومالكش أي إعفاءات، هي بتتاخد 10% من المبلغ كله. طيب زي الفل. ماشي مايكل، قول لي لو في حاجه، احنا معاك. زكي، ازيك يا زكي؟ عايز تشرح تاني الجروس من النت؟ طيب هستأذنك بس عشان نحاول نغطي أسئلة كتير، لو تسمح بعد ما تخلص نبص على اللايف هتلاقي الإجابة موجودة، لو معرفتش توصل لها ابعت لنا وهنساعدك إن شاء الله. يا محسن، نعمل سيف لللايف؟ لا بينفع يا آية، هو اوريدي هيبقى متسايب على الصفحة، خشوا اتفرجوا عليه وعيدوه بقى واكتبوا اللي انتوا عايزينه. حاضر يا أحمد. أحمد أنت بعت لي حاجة النهاردة وأنا بتهيألي، بتهيألي مش عارف. ماشي مارتين، بص انا فضيحه وافضح نفسي على الهوا. نرمين، اتمنى السؤال ده ما يكونش ليه علاقه بالبروجكت ده. شكرا ليكم جدا ولمجهودكم اولا. ماشي ثانيا، لو المرتب مش موجود فيه في بدلات في الجزء، هيبقى من الشامل ولا لا؟ وايه هي البنود اللي غير خاضعه للضريبه غير الارباح؟ طيب هستاذنك يا مستر احمد نخلي الجزء الثاني من السؤال عشان نشرح الضرايب مع بعض بشكل بسيط كده، فممكن نجاوب على الاولاني اللي هو لو فهمت بقى أقول. طيب دلوقتي الجزء الأولاني مثلا لو في عندي مرتبات أو مرتب ما فيهوش بدلات. طيب كل الأحوال الجزء، تعال نقول كده إن الجزء بيتاخد من الأجر الأساسي أو من المرتب أو من الجزء الأساسي اللي في المرتب عندي. طيب المرتب بتاعي لو هو متقسم شامل، متقسم عندي أساسي ومتقسم عليه بدلات، حلو، يبقى الجزء هيتاخد من الأساسي اللي هو متقسم دوت. طب لو المرتب بتاعي شامل مش مقسمه، ساعتها هاخد الأجهزة من الشامل. في الحالة ديت بيبقى الشامل بيساوي الأساسي. تمام لو كده، مفيش ده اي أول جزء. حاجه، مفيش حاجه في المرتب يا نرمين متقسمه، هو رقم واحد بس اللي مكتوب، الرقم ده يعامل معامله اساسي، يتعامل معامله اجمالي، يتعامل معامله توتال، يتعامل تمام جدا. جروس، لو انت شغاله مع الموظفين نت برضه هيتعامل معامله نت. طول ما في كلمه بدل فيكسد او بدل بيتاخد بشكل شهري، يبقى لازم اقسم المرتب نصين، الجزء الاساسي والجزء البدل. الاساسي يتاخد عليه جزء. طب خليني اسالك يا نرمين، ولو حد فيهم فاكر، بناخد جزاءات من الاساسي لينا ليميت في الشهر ولا اوبن بوفيه؟ فكروا ورد علينا في الكومنتات، واللي يجاوب صح ان شاء الله هنقول له يعني هنعمل له كده. طيب استاذ محمد فوزي، السويس وادب السويس، هل الموظفين الفريلانسر يبقى ليهم اعفاء شخصي ولا لا؟ المشكلة في مثلا لو أنت شغال في شركتين، في شركة عندك هتقدر تخليك تاخد أو تخضع للإعفاء دوت، الشركة التانية مش هتنفع. اوكي ماشي. شكرا يا مايكل. اسلام بيقول الجزاء بحد اقصى 5 ايام، مش عارف كام يا هاجر، ايه الليميت؟ ليميت از ذا سكاي. طيب على ما يجاوبوا خلينا بقى ايه، قول لنا ايه اللي حصل في التعديلات، وتعالى نفترض ان انت ضرايب. بتتعامل مع ناس كلهم ما لهمش علاقه بالاتش ار خالص، واول مره بيسمعوا منك شرح الضرايب ده، فعايزين يعرفوا الموضوع ببساطه كده ايه اللي بيشتغل دلوقتي، حتى مش فارقه معايا نتكلم في التعديلات قوي، لان كده كده احنا هنطبق الحاجه. حلو جدا.
طيب في الأول خالص تعال نشوف في عندي حاجة اسمها قانون أو قرار أو تعديل حصل، قرار رقم 7 لسنة 2024 اللي اتعدل هو آخر تعديلة ديت. طيب بيقول لي في الأول خالص في عندي حاجة اسمها إعفاء شخصي سنوي للممول. طيب قبل الكلام ده في عندي حاجة اسمها إن إحنا بنحسب الضرايب أو مش بنحسب الضرايب، الضرايب نفسها إحنا بنحول المرتب بالسنة. ليه بنحول المرتب بالسنة؟ لأن الضرايب الإعفاءات والشرايح والحالات هي كلها بالسنة. طيب في الأول في عندي حاجة اسمها إعفاء شخصي سنوي للممول، الإعفاء دوت بقيمة 20,000 جنيه دلوقتي. طيب يعني مثلا دلوقتي لو أنا مرتبي هنقول 2000 جنيه، ال2000 جنيه ديت هضربها في 12 الأول فطلع 24,000 جنيه. قال لي ال 24,000 جنيه دول أنا مش هسيب لك عليهم ضرايب لسه دلوقتي، أنا هشيل منهم 20,000 جنيه. فدي كده ده كده اسمه إعفاء شخصي سنوي للممول، كلنا بنستفيد وبنتمتع بالإعفاء دوت. طيب شِلت منّك ال20,000 اتبقى 4000 جنيه، هنقول دلوقتي مبدئيًا إن هُم عليهم ضرايب، دول اللي هاحسب لك عليهم ضرايب، بدل ما كنت هاحسب لك ضرايب على 24,000 هاحسب لك ضرايب على 4000 جنيه. طيب لو أنا كنت من ضمن العَجَزة المؤهلين، من ضمن ال5%، ساعتها الإعفاء بتاعي بيزيد بنسبة 50% فوق الإعفاء الشخصي السنوي. يعني بدل ما أنا هيتخصم منّي أو هاعفي من مرتبي السنوي 20,000 جنيه، هاعفي من مرتبك السنوي 30,000 جنيه، دي الميزة. طيب في اوكي. ميزة تانية طبعًا للناس اللي هم العَجَزة المؤهلين بيمشوا ساعة بدري، دي طبعًا في الجزء بتاع الpersonal مثلًا، والميزة التانية إن هو الإعفاء بتاعه بيزيد بنسبة 50%. يعني مثلًا دلوقتي واحد مرتبه 3000 جنيه في 12 36,000، يبقى ساعتها دوّة هاشوف حالته الأول، شخص طبيعي يبقى هاشيل من ال36,000 20,000 جنيه، لو هو شخص من ضمن العَجَزة المؤهلين يبقى أشيل منه 30,000 جنيه. دي كده الإعفاءات، كلنا بنتمتع بالإعفاءات ديّة، ما فيش حد استثنى خالص. طيب إيه اللي بعد كده؟ اللي بعد كده في عندي حاجة اسمها حالات الضرايب. حالات الضرايب هم 6 حالات، الحالة الأولى من 0 ل600,000، الحالة التانية من 600,000 لحد 700,000، التالتة من 700,000 ل800,000، والرابعة من 900 من 800,000 ل900,000، والخامسة من 900,000 ل1,200,000. دي الحالة اللي خلّي بالك حصل فيها جدال جامد، كانوا حاطين من 900 ل1,000,000. الورقة اللي نزلت كانت متلخبطة. حلو جدًا. فبعد كده اللي هي من 900 ل1,200,000 والحالة السادسة اللي هي من 1,200,000 لما لا نهاية. طيب دي كده الحالات. بعد ما باشيل الإعفاء الشخصي السنوي، باشوف المرتب بتاعي أو المبلغ اللي طلع واقع في أنهي حالة، لإن كل حالة من دول ليها شرايح معيّنة باشتغل بيها. طيب المبلغ اللي طلع لو هو وقع عندي في الحالة الأولى لحد 600,000 جنيه، ما عدّتش ده ال600,000 قصدك جنيه، الوعاء صح؟ اللي هو الوعاء، اللي هو الوعاء الضريبي. المبلغ اللي طلع أو الوعاء الضريبي اللي طلع، لو طلع عندي في الحالة الأولى وصل آخره 600,000 جنيه، ساعتها بيظهر لي إعفاء تاني، اسمه إعفاء أول شريحة، اللي هو 40,000 جنيه، اللي هي جوّه كل حالة إحنا قُلنا ليها شرايح. الحالة الأولى ليها شرايحها بتبدأ من 0 ل40,000 وهنكمّل طبعًا الشرح بتاعها. بس أنا في الأول لو أنا وقعت في الكوباية دي أو وقعت في الحالة الأولى ديّة، جه قال لي ليك إعفاء اسمه إعفاء أول شريحة للحالة الأولى فقط. يعني مش ما حدش من الحالات التانية يقدر ينتفع بيه أو يستفيد بيه، ما فيش غير بس اللي بيُقع في الحالة الأولى، بقيمته كام؟ 40,000 جنيه، طيب خلّيني 40,000 أسألك جنيه. سؤال، ينفع أقول عليها الشريحة الأولى ضريبتها 0% أو أقول عليها إعفاء 40,000 الاتنين واحد؟ تمام جدًا، أقدر أقول عليه إعفاء اللي هو لإن هي مضروبة في 0%، يعني تقدر ماشي. تستفيد منه. يعني لو أنا مرتبي لو أنا ضمنت إن مرتبي بعد الضرب في 12 ما عدّاش ال600,000، ساعتها أقدر أشيل منك مرّة واحدة 60,000 جنيه. أوكي. طيب أنا ما اضمنش، فعشان كده إحنا بنعمل إيه الأول، باخصم منك الإعفاء الشخصي السنوي، خلّصته اللي هو ال20. أبدأ أشوف، هاشوف بقى أنت وقعت في حالة أولى، تانية، تالتة لحد السادسة. وقعت في الحالة الأولى خلاص ليك الانتفاع دوّة، اللي هو أنت كحيان يا محمد وقعت عندي في الحالة الأولى، فهاشيل منك تاني 40,000 جنيه دول معفيين من مرتبك أو من الوعاء الضريبي. هابدأ بعد كده أروح مشرّح الضرايب بتاعتنا واحدة، واحدة. أوكي. سامعك.
عايز نكمل شرح الشرايح؟ يعني خلينا نقول الكيس الاولانيه على الاقل عشان هي اللي فيها معظم الناس بتتعامل فيها. حلوة بقيه جدا. الشرايح طيب النكست بقى. حلو جدا. طيب تعال نشوف الشرايح اللي موجودة جوه الحالة الأولى برضو بالشريحة المعافاة. في الأول خالص بتبدأ الحالة الأولى عندي من صفر ل40,000 جنيه، دي أول شريحة تضرب في 0%. الشريحة التانية من 40,000 لحد 55,000 تضرب في 10%. واللي بعدها من 55,000 ل70,000 15%. وبعد كده اللي هي من 70,000 ل200,000 في 20%. ومن 200,000 ل400,000 22.5%. وآخر شريحة من 400,000 لحد نهاية الحالة اللي هي نهاية 600,000 جنيه بتضرب في 25%. دي كده الشرايح. طيب زي ما قلنا كده الشريحة الأولانية اللي هي من صفر ل40,000 بتضرب في 0%. أي حاجة بتضرب في صفر فهي بصفر. فهي دي الشريحة المعفاة، اللي هي اللي احنا قلنا لو أنا وقعت في الحالة الأولى هشيل منك 40,000 جنيه. تمام كده. طيب اللي بعده، اوكي. أنا دلوقتي مثلا الشريحة التانية اللي هي بيقول لي من 40,000 لحد 55,000 هتضربها في 10%. طيب يعني أسيب لك كام؟ أنا عايز أعرف الكوباية أو الشريحة ديت أقدر أسيب لك فلوس فيها كام؟ يعني أنا هضرب كام في 10%؟ دايما إحنا بنشتغل على الشرايح ديت إن في عندي حاجة اسمها بداية ونهاية. باخد نهاية الشريحة بطرحها من بداية الشريحة. طيب أول شريحة إحنا قلنا اللي هي بعد الإعفاء من 40,000 لحد 55,000 باضربها في 10%. طيب ال55,000 دول لمّا آجي أطرحهم من بداية الشريحة اللي هي ال40,000 هيدّيني كام الكوباية أول كوباية؟ 15,000 جنيه. طيب معنى كده إن أول كوباية باقدر أصُب فيها مثلًا ما يزيدش عن 15,000 جنيه. يبقى أنا كده عرفت أول كوباية أو أول شريحة عندي الmaximum بتاعها قد إيه. طيب اللي بعدها كانت من 55,000 ل70,000. برضه أجيب الكوباية تشيل قد إيه أو المبلغ يشيل قد إيه. طرحت النهاية من البداية 70,000 ناقص 55,000 ادّاني برضه 15,000 جنيه. طيب الشريحة التالتة من 70,000 لحد 200,000 جنيه. عايز أعرف الكوباية دي بتشيل كام. طرحت 200,000 جنيه ناقص ال70,000 ادّاني 130,000 جنيه. في اللي بعدها من 200,000 ل400,000. 400 ناقص 200 فادّاني 200,000. والشريحة الأخيرة اللي هي من 400,000 لحد 600,000 طرحتهم من بعض فادّاني 200,000 جنيه، طبعًا قصاد النسب بتاعتها. بس، فأنا دلوقتي مثلًا معايا المبلغ بتاعي أو معايا الوعاء الضريبي بتاعي، هابدأ أوزّع الفلوس اللي معايا على كل الكوبايات ديّة. باخلّص كل كوباية أو باخلّص كل شريحة باقفّلها للآخر. أول كوباية عايزة منّي 15,000. تاني كوباية 15,000. تالت كوباية 130,000 جنيه. رابع كوباية 200,000 جنيه. خامس كوباية 200,000 جنيه. بعد كده الفلوس اللي باسيبها لك اللي أنت عاوزها ما باسيبلكش أكتر، ما باسيبلكش أقل، على حسب ما فلوسي تغلى. هابدأ أوزّع عليهم كلّهم، واللي هيطلع هاضربه في النسبة اللي قدّامه. بعد الضرب في النسبة هاجمّع كل الأرقام ديّة. كده طلعت الضرايب بتاعتي بالسنة. هارجع بعد كده أقسمها على 12 ادّاني الضرايب بتاعتي في الشهر. ده حلو كده جدا. ملخص لموضوع الضرايب. طيب لو دخلنا في الحالة التانية، يعني مش هنغوص جوه، بس لو أنا دخلت في الحالة التانية اللي هي من بعد 600 لحد 700، ده معناه إن بعد ما آخد ال20,000 بعد ما أضرب مرتبي طبعا في 12 وبعد كده آخد منه ال20,000 طبعا التأمينات كمان هتتشال، هيطلع الوعاء ده المفروض إن هو معدي 600 وما زادش عن ال 700. هنا لو أنا فاهم صح وأكد لي إن مفيش 40,000، خلاص كده ما فيش. أخش على إيه مباشرة على 55؟ نعم؟ هخش على 55 على طول. زي الفل، أخُش على طول من ال55. هيبقى ساعتها الشريحة 55 الأولانية بتبدأ عندي من 0 لحد 55,000. اوكي، يعني ده معناه ان احنا كل ما بنزيد في الوعاء، وده معناه ان احنا كمواطنين مرتباتنا كبيره فبنخش وعاء ضريبي اعلى، الخصم او الاعفاءات بتاعتنا بتقل، لان حلو، ده معناه انت حلو بتاخد جدًا. كتير فادفع كتير، اللي بياخد قليل مضبوط، يدفع قليل. زي الفل. دايمًا الإعفاءات ديّة دايمًا بتتحط أو بيلتمسوا ليها للجزء بتاع الحالة الأولى. اوكي. عشان كده حتى يعني اعتقد ان احنا بنحاول على قد ما نقدر نركز شغلنا كله محاضرات اكتر حاجه في على الحالة الأولى الامثله فعلًا جدًا. على الكيس الاولى، لان الشعب كله كحيان يا محمد، فمعظمنا واقع في الحاله الاولى دي. نادرا لما بنلاقي حد عندك الشركه معدي، لان انت تقريبا عشان تعدي الحاله دي انت محتاج حد مرتبه لا يقل عن 60,000 جنيه، عشان لو شلت كمان مضبوط، تاميناته بال 20,000 لا يقل عن 60 لا اظن يعني. مضبوط.
طيب بحكم ان انت بقالك كتير بتحاضر بيرول، اكتر حاجة بتلخبط الناس وهم بيحسبوا الضرايب دي ايه هي؟ وأكتر حاجة ممكن نقول الحاجات الخاضعة والغير خاضعة. طيب قول لنا بقى ايه دي الخاضع وايه أكتر اللي جزئية. خالص. طيب إحنا ممكن نقول مثلًا الحاجات اللي أنت بتشيلها من الوعاء، اللي هو الحاجات اللي هي الغير خاضعة. تعالَ نقول اللي هي التأمينات دلوقتي. يعني مثلًا دلوقتي حصة العامل في التأمينات، أنت لازم بتشيلها من المبلغ اللي هتحسب عليه ضرايب. ده طب ليه أهم بشيلها جزء. انا صراحة؟ انا عارف السبب طيب بس عشان الناس اللي مش عارفة. ال الجزء دوّة هو استقطع منك فراح لجهة تانية، جهة حكومية، فهيتاخد منها ضرايب، هيتاخد منها حاجات تانية عشان في الآخر خالص تصُب لك في المعاش بتاعك. اوكي. طيب وعشان في بيتهيألي كمان ان انا اوريدي كدولة خدت منك فلوس، فمش هينفع اخد منك زي ضريبة الفل، على الفلوس ما انا خدتها. يعني زي حتى عيب الفل، لإن وحرام. قدّام شوية حلو جدًا، لإن أنت أصلًا قدّام شوية هيتخصم منها ضرايب عشان يطلع لك معاش، فخلّينا نكمّل الlive على خير. تمام. طيب وفي أيام بيسموها الأيام اللي هي الunpaid days، أيام غير مدفوعة الأجر، أيام أنا ما اشتغلتهاش، فمش هاحسب لك عليها ضرايب. الانبيد ده والابسنت. تمام. وفي عندي بقى هنقول مثلًا التأمين الصحي اللي هو بمعنى أصح اللي هي لو أنت أو التأمين اللي هو الmedical. هنقول لو أنا ما عدّاش الlimit 10,000 جنيه في السنة، أو دول كده غير خاضعين للضريبة. ناس كتيرة اوكي. تتلخبط في ديّة، بس ممكن نركنها دلوقتي. صح. والجزء اللي هو ده الجزء القانوني. في عندي بقى فحص ممكن مكاتب المحاسبة يقول لك أي حاجة الموظف ما خدهاش ما تخضّعهاش، براحتك. بس إحنا بنقول لك القانون كذا، والمكتب بيقول لي كذا، فعلى حسب أنت عايز تشتغل إيه. طيب الجزء بتاع الMedical، لو أنا دلوقتي في الجزء اللي هو بتاع الMedical دوّة إن أنا أقدر أكشف، مش أكشف آسف، الcost بتاعي يدّفع لي 10,000 جنيه في السنة. حلو، يقول لك خلاص دول ما لهمش ضرايب. طيب لو أنا دلوقتي الcost بتاعي أو أنا هاكلّف الشركة 11,000 جنيه في السنة، ييجي يقول لي خلّي بالك أنت عدّيت الlimit بتاعي 10,000 جنيه. طيب ال10,000 جنيه دول معفيين، ما عنديش أي فيهم مشاكل، بس ال1000 جنيه دي عليها ضرايب، دي هاخضّع لك عليها ضرايب. طيب ال1000 جنيه ديّة هي 1000 جنيه في السنة، فأنا هاخضّع لك عليها ضرايب إزاي أصلًا؟ طيب ال1000 جنيه دي هاقسمها على 12 هيدّيني مبلغ، هيدّيني مثلًا نقول مثلًا 100 جنيه. طيب ماشي. ال100 جنيه ديّة هاعمل فيها إيه؟ هارميها لك في شيت المرتبات، بس من ضمن الاستحقاقات. اوكي هحولها لثانوي. لإن زي الفل. لإن أنا دلوقتي لو رميتها لك من ضمن الاستقطاعات أنت مش شايفها، لأ أنا عايز أرميها لك من ضمن الاستحقاقات، أنت فعلًا فلوس ما خدتهاش، بس فلوس الشركة بتدفعها عنك. هاخد المبلغ ده وارميه من ضمن الاستحقاقات علشان أعرف ضرايبهم كام. في الأول ضرايبي من غير الاستحقاقات ديّة كان مثلًا 50 جنيه. بعد ما رميت لك ال100 جنيه ديّة بقى ضرايبي كلّها كtotal 70 جنيه. هاطرّح ال70 من ال50 ادّاني 20 جنيه، يبقى أنا كده عرفت ضريبة ال1000 جنيه الزيادة على الmedical هي عبارة عن 20 جنيه. هادفعها لك يبقى أنا كده ماشي تمام. اوكي. طبعا الارباح غير خاضعة ومكافأة نهاية الخدمة غير خاضعة. صح. مضبوط جدًا، اللي هي بيسموها مدفوعات نهاية الخدمة، اللي هي اوكي. عندك مكافأة نهاية الخدمة، منحة الوفاة، الأجازات رصيد السنوية الاجازات. لتارك الخدمة، زي الفل. رصيد دي كده الاجازات خاضع ولا بيسموها مش خاضع؟ لو أنت سايب الشركة وماشي غير خاضع، لو أنت قاعد أي حاجة بتاخدها عليها ضرايب، ما عدا طبعًا الأرباح. اوكي. حلو جدا. طيب في حاجة تاني كده ما قلناهاش عشان لو انا ناسي. لأ خلاص أنت كده يعني تعالَ نقول مثلًا بشكل كده مُجمل كده إن أنت تقول الوعاء الضريبي دوّة كل الاستحقاقات اللي بتاخدها ما عدا الأرباح، هتماينص منها التأمينات والunpaid days الأيام الغير مدفوعة الأجر. حلو. طيب تعالى نشوف لو حد. ماشي. محمود قال 5 أيام زي الفل بترحل للباقي تمام. عبد الله ازيك يا عبد الله 5 أيام صح. زي الفل يا سامح ربنا يكرمك. طيب كريم بسيوني هل الإعفاء الخاص بالعجزة يشمل المؤهلين منهم والغير مؤهلين أم المؤهلين العاملين فقط؟ وأي حد عندك في الشركة معاه شهادة التأهيل، ده اللي يثبت لي. هو أنا مش فاهم السؤال يا كريم هو يعني إيه؟ آه المؤهلين العاملين فقط ما غير العاملين أنا ماليش علاقة بيهم. أنا بتكلم عن موظف في علاقة عمل بتربطني بيني وما بين الشركة.
بعيدا عن ان الشركات بتضرب العقد بتاعهم في الغالب وتحطه بالحد الادنى، بس يلا منهم لله. آه نور، ازيك يا نور؟ لايفاتك بقى وقلوبك وكوكي كوكي كازك وقهوتك. تسلمي تسلمي، ربنا يخليك يا رب. طيب خليني اسالك على حاجه، حساب التامينات الاجتماعيه والحد الادنى والاقصى، نراجع عليهم برضو، احنا قلناهم مع وائل بس تعالى نقولهم تاني يعني. الحد الأدنى في التأمينات دلوقتي 2000 جنيه، والحد الأقصى 12600. كويس. طيب مرتبي زاد عن 12600، فأنا بأمن عليك ب 12600. طيب يتخصم منك كام؟ حصة العامل 11%. بخصم من المبلغ اللي أنت هتحطه وهتأمن بيه 11%. ده اللي بيتخصم من مرتبك دوت، اللي احنا زي ما اتفقنا من ضمن الاستطاعات القانونية. طيب في عندي الشركة بتدفع عنك 18.75%. ده اللي اوكي. بيتورد للتأمينات. عندي حاجة اسمها الربط الشهري. زي ما اتعلمنا طبعا من الرئيس، من مستر وائل. الربط الشهري دوت مجموع الرقمين دول، ال 11% وال 18.75%. بديهم للتأمينات، بدفعهم للتأمينات. التأمينات ما يهمش مين دفع لمين، انت عامل بينفيت ان انت شايل حصة العامل في الشركة والكلام ده كله. اهم حاجة يوصل لها 29.75%. مش فارقه طبعا معايا كل مين اللي شايل. تمام كده. حلو. ماشي. طيب الشيكات الشهريه لو فاكرها، ايه الشيكات اللي بتدفع بشكل دوري؟ الشيكات اول حاجة عندي التأمينات، وفي عندي بعد كده اللي هو الصناديق، اللي هو الصندوق اللي يخص اللي هو صندوق الحسابات، اللي هو بمعنى صح صندوق الشهداء ده يخص الحسابات. الصناديق التانية بقى اللي هو صندوق اللي هو إعانة الطوارئ، ده بيدفع بشكل شهري. صندوق الخدمات الاجتماعية والصحية والثقافية ده بيدفع كل 3 شهور. وحصيلة الجزئيات بيدفع كل 6 شهور. اللي عن طوارئ كام في المية وبتتحسب من أنهي أجر؟ صندوق الطوارئ دوت بيبقى 1% من إجمالي الأجور الأساسية. إيه هي الأجور الأساسية؟ الأجور الأساسية اللي هي بتتكتب في الاستمارة، اللي هي استمارة واحد، اللي هي الحد الأقصى فيها 2370. وفي ناس كتيرة بتلعب على الجزئية ديت ويجي يقول لك لا أنا هحط مثلا الحد الأدنى 370 500 600. بيجي في الآخر خالص في آخر السنة مكتب العمل بيجي يعمل لك غرامة بتاعت فرق المبالغ ديت، لأن مفيش حد مرتبه الأساسي هيقل عن 2370. فمعنى كده إن كلنا الكوباية دي مليانة للآخر. العدد إلا في الموظفين حالة اللي إلا في عندك حالة ابدأ واحدة. اشتغل بصندوق الطوارئ من أول 30 موظف. لو أنا عندي مثلا 30 موظف دلوقتي، يبقى هضرب 30 في 2370 في 1%، دي كده الخصم بتاع أو الشيك بتاع صندوق إعانة الطوارئ للعمال. أي كلمة شيك أو أي حاجة تورد للدولة لازم أوردها قبل يوم 15. ثبتها كده في دماغك. أوكي. طيب طبعا ما تحطش نفسك في الليميت أو في الديدلاين آسف بتاع اليوم 15، عن خليك في أحسن الأجازات يوم 10 الأعياد بتاع، زي عشان ما الفل. تتسوحش. طيب الشيك صندوق الخدمات الصحية والاجتماعية والثقافية والبتنجانية والحيوية والحاجات دي كلها، قيمته قد إيه في السنة؟ ده من أول 20 موظف هبدأ أشتغل بيه. تعالَ نتخانق، يعني في 5 جنيه وفي 8 جنيه، في مكتب يقول لك 5 والله، في مكتب تاني والله بجد حرفيًا قال لي 8. فعلى حسب. تعالَ نقول ال5. ال5 جنيه أوكي. دوّة أنا بادفعه عن الموظف في السنة. يعني أنا عندي كام كوارتر في السنة؟ أنا عندي 4 كوارترات في السنة. باقسم ال5 جنيه ديّة اللي هادفعها عن الموظف في السنة على 4، فهيدّيني حوالي جنيه وربع. هنا يا رب. طيب الجنيه وربع دول باضربهم في عدد الموظفين اللي عندي، اللي هيطلع هاروح أورّد بيه اللي هو صندوق الخدمات الاجتماعية والصحية والثقافية. يعني الصندوق دوّة لعبته كلّها على عدد الموظفين. طيب الصندوق بتاع الطوارئ لعبته كلّها على فلوس، على الأجر الأساسي. عشان كده مكتب العمل بيرخم إن هو لازم يخلي الكوباية بتاعة الأجر الأساسي مليانة قدر الإمكان، لأن هو اللي هيستفيد من الواحد في المية دي. اللي بالمناسبة خليني برضه صحح لي المعلومة لو أنا بقولها غلط، إن الشركة هي اللي بتدفع الواحد في المية مش الموظف. مضبوط، صح جدًا. لأن بعض لإن الشركات هو يعني صندوق إعانة الطوارئ. قابلت حد من الشباب شركته بتحمل الموظفين الواحد في المية دي. صح. حلو. طيب تعالى نشوف، عندي سؤال. لو عندي موظف بيراعي أبوه وأبوه من فئة ذوي الاحتياجات، على هل الموظف بياخد إعفاء نسبة 5%؟ يعني هل ال5% اللي بياخد 50% زيادة
للشخص نفسه ذوي الاحتياجات الخاصه ولا كمان لو حد بيعوله؟ تمام كده، حتى لو حد بيعوله، بس اهم حاجه ما يكونش هو بيشتغل. يعني مين اللي ما بيشتغلش؟ الاب. اللي هو ذوي الشخص ال 5%. تمام كده. لو هو بيشتغل خلاص لا، انت كده كده استفدت انت بالاعفاء بتاعك. بالظبط، عشان الاثنين ما ينفعش يستفيدوا. تمام جدا. ماشي يا مستر سامح. اوكي. ذكي. لما اعمل سين 2 سين 2 ماشي. سين 2 تأمينات، اكتب الشامل واجري الاشتراك نسبته كام من الشامل. اوكي، طب قول لنا الاول حسبة التأمينات بتتحسب ازاي في الطبيعي، يعني الستبس بتاعتها اللي هي الاسم او القصه دي، وبعد كده نرد على السؤال بتاع سين. الاسم اللي هي ايه معلش تاني؟ اللي هي بتحسب انا النهارده عينت موظف بمرتب 7000 جنيه. حلو. ال 7000 جنيه دول لو فيهم بدلات هحسبها ازاي تأميناته، ولو ما فيهمش بدلات هحسبها ازاي تأميناته. حلو جدا. طيب انا في الاول خالص لو انا مرتبي 7000 جنيه، فبأمن عليك مثلا، ما عنديش بدلات، ما عنديش اي حاجه، مرتب شامل، بأمن عليك عادي بال 7000 جنيه. باخد ال 7000 جنيه واضربها في 11% وال 18.75%. طيب حلو. لو في عندي بدلات، أول حاجة لازم تكون بدلات معفية، أو بمعنى أصح البدلات اللي هي تخص التأمينات. يعني مثلا بدل سفر، بدل انتقال، أي بدل بيعينك على أعباء الوظيفة وعلى أعباء المعيشة، ما عدا كلمة اسمها بدل تمثيل. الكلمة ديت بيتهيألي ده غير مش موجود في معفية. القطاع الخاص. نعم. بيتهيألي مش موجودة كتير في القطاع الخاص. تمام جدا. طيب البدلات دلوقتي هي نسبة البدلات الحد الأقصى فيها 30% من الأجر التأميني. في شركات كتيرة بتتلخبط تقول لك لا أنا باحسبها من الأجر الشامل. طيب عشان أعرف أحسبها صح، باخد الأجر الشامل أقسمه على 1.30، المبلغ اللي هيطلع دوت هشوف ساعتها دي مثلا قيمة البدلات أو قيمة الأجر اللي أنا أأمن بيه، والفرق بينهم هيطلع لي اللي هو قيمة البدلات اللي عندي. طيب في الحالة ديت أنا بعفي البدلات طبعا زي ما قلنا حد أقصى 30%. حسبت الحسبة إزاي؟ خدت تاني الشامل قسمته على 1.30، هيديني المبلغ اللي أقدر أأمن بيه. ساعتها في الحالة ديّة لو أنا هاعمل استمارة 2 وعندي بدَلات مثلًا، فكده ممكن أقول له إن الأجر الشامل أجر العقد اللي عندي 7000 جنيه مثلًا، والبدَلات آسف والأجر الاشتراكي التأميني المرتب اللي هو بعد ما شِلت منه البدَلات اللي هي لمّا قسمت على 1.30، يبقى دي كده الشامل وده كده أجر اشتراكي التأميني. طيب ينفع الموظف يكون عنده بدلات وانا كشركة أمن عليه عادي بالرقم كله، ولا لازم استخدم ال 30%؟ ينفع عادي، ينفع تأمِّن المبلغ كله، ده فيه مصلحة للعامل أكتر وطبعًا مصلحة للهيئة طبعًا، بس لو وده أنت يعني عايز تعفي. حبيت اوضح النقطة دي عشان بعض الناس بتبقى شايفة ان ال 30% ده ماست ولازم اخده وارد، لا، ولا لا. ولو ما اخدتوش يبقى في كده شركات غلطان. بتشتغل على 10% على 20%، بس أهم بالظبط. حاجة ما تعدّيش، القانون قال لك ما تعدّيش ال30%. مش عايز تشتغل على الحتّة دي خالص وبتأمِّن بالحد الأقصى وشايف إن هو كجزء يعني ما ليش دعوة بقى بالجزء الcommon بين دوّة، هتقول مثلًا إن هو جزء ميزة والكلام ده كُلّه حلو ليك، لأ تمام زي الفل. طيب السؤال بتاع سين 2 اكتب الشامل واجر الاشتراك نسبتهم كام من الشامل؟ ما هو الأجر التأميني المشكلة اللي أنت البدلات زي ما اتفقنا إن أهم حاجة البدلات اللي هتشيلها ما تعدّيش 30%، فاكتب اللي أنت عايزه. أهم حاجة إن البدلات أو الأجر التأميني الفرق بينه وبين الشامل ما تكونش البدلات عدِّت 30%. حلو. طيب ماشي تمام يا زكي. شيك ال 1% من الأرباح كل الشركات مش بتدفعه وبتدفع غرامة. أعتقد إن هي مش 500، لا أعتقد إن هي 5000، أعتقد إن هي 5000، هتأكد من المعلومة دي ولو أحمد فاكرها هيقول لنا عليها. مصيره إيه إيه بقى الأرقام دي في الميزانية؟ أنت قصدك إيه يا زكي؟ قصدك ال 5000 بتثبت إيه أو الغرامة بتثبت إيه في الميزانية، ولا أنت قصدك إيه؟ هي 5 ولا 500 ولا 5000؟ 5000 ولا 500؟ هي 500، إحنا دفعناها قبل كده في شركة قديمة كده كانت 500، بس الكلام ده كان من سنتين، أوكي. ما مش بعيد عن أنا كده، أنا 50,000 ذكي أوي. دلوقتي. لا وبعدين يعني القانون دايما زي ما انا بعد بقول دايما ان القوانين بتصدر في مصر من مجلس الشعب، ومجلس الشعب يعني مش من مصلحة الناس ان هم يحطوا غرامات كتيرة على نفسهم، لان في الاخر معظم اصحاب الاعمال موجودين في مجلس الشعب او منتفعين بشكل او اخر. صح جدًا. طيب كريم، ممكن مشروع توضيحا
توضيح مرة أخرى لكيفية حساب مكتب العمل لفروق سداد مستحقات إعانة الطوارئ. عندك فكرة؟ مشكور إيه؟ مشكور توضيح م- إيه؟ مرة أخرى لكيفية حساب مكتب كيفية العمل للفروقات. حساب، أيوه. إمم. طيب هي المشكلة كلّها الفروقات ديّة ما فيهاش مشكلة عادي، أنا ممكن مثلًا دلوقتي أنا بادفع لك 1% من 2370 من المبلغ ده، طيب دفعت لك 1% مثلًا من 1000 جنيه، فكده في فروقات أهي ما بين ال1000 جنيه وما بين ال2370 ال1% منهم. طيب دي أول حاجة. طيب أنت بينزل عليك غرامة، يعني دي كده اسمها فروقات، هينزل عليك بعد كده غرامة. طيب دي أول مرّة أنا أعمل الغرامة دي، أول مرّة يحصل منّي اللقطة ديّة، ساعتها هادفع غرامة 50% من المبلغ. طيب لأ، دي كانت تاني مرّة، هادفع 100% من المبلغ. حلو، ماشي. علاء: لو الموظف اتعين يوم 3 في الشهر أخصم منه تأمينات ولا لأ، مع العلم إن ده أول عمل ليه وأول مدة تأمينية؟ طيب التأمينات أنا بابدأ أخصمها أو عادي، أنت دخّله عندك في أي وقت هو دخل عندك، هو اتعيّن عندك يوم 1 زي اتعيّن عندك يوم 3 بتعمل الاستمارة عادي خالص. طيب تخصم من شيت المرتبات للي اشتغل عندك من يوم 1 بس، يعني اشتغلت عندك يوم 1 في الشهر، تخصم منّي تخصم منّي تأمينات آسف من المرتب. وتوردها عادي لمكتب التأمينات. طيب اتعينت عندك يوم 3 لأ، بداية خصمي من الشهر الجديد، لإن أصلًا التأمينات هي بتحسب لي فعلًا دوّة بيكون عندي الراجل ده اتعيّن عندي كذا، بس الشهر ده مش هاحسبه لك من مدة خدمتك. أوكي، إثبات العلاقة بيتم عن طريق سين واحد، بس بداية الاستقطاع أو التوريد بيتم من بعد الشهر الأولاني ما يخلص لو الموظف ما تعينش يوم واحد، ما أي اتعينش يوم في عندي الشهر. زي الفل. طب يعني تعالى متعيّن عندك نكمل يوم 1 السؤال. إحنا هنخصم. طيب تعالى نكمل السؤال ونقول إن الموظف مشي يوم 17، أخصم منه تأمينات ولا لأ في التسوية؟ يتخصم منك تأمينات عادي. الخروج في أي أوكي. يوم من الشهر بشهر. الدخول لازم بشهر كامل، لازم من يوم 1. يعني حلو. استمارة 1 عادي يدخّلها، استمارة 6 عادي يخرّجه، بس هاخصم منّه هنا في الاستمارة 6 تأمينات، في استمارة 1 مش هاخصم منّه تأمينات، اللي هو طبعًا محمد اتعيّن ماهر، بعد يوم 1. ماشي. محمد ماهر بيقول: هل الأفضل الموظف يتأمن عليه بعد فترة الاختبار ولا أثناء فترة الاختبار؟ طبعًا من أول يوم. خلّينا نقول إن التأمين إلزامي وإجباري طبقًا للمادة رقم 4 في قانون التأمينات. خلّي بالك إن في عندي غرامات لو أنا الراجل دوّة هنقول إن ما حصلوش حاجة دلوقتي، جاله تفتيش، الراجل ده جالك تفتيش فعرف إن الراجل ده شغّال عندك ومش متأمن عليه، الحد الأدنى في الغرامة 20.000 جنيه والحد الأقصى 100.000 جنيه. طيب الراجل ده حصل له أي مشكلة، حالة وفاة، اتوفى مثلًا، ساعتها هتعمل إيه؟ ترجع تأمِّن عليه تاني بأثر رجعي وهينزلوا عليك تفتيشات، هيبقى الموضوع مش حلو يعني. وفي الآخر أمان وضمان للشركة وللموظف، يعني وخلينا برضو نأكد إن إحنا كHR بنحاول نكون على قدر المسؤولية إن إحنا نحاول نأمن الناس من day one. حتى لو أصحاب الأعمال بيعندوا في الحتة دي نحاول نقنعهم مرة واثنين وثلاثة ونشوف، يعني في الآخر إحنا مؤتمنين من الطرفين على مصالحهم بشكل أو آخر. حلو جدًا. إحنا يا في الوصل إحنا الميزان بمعنى أصح. بالظبط يا مستر عمر، وحشني. كل سنة وأنت طيب يا حبيبي، أنت وأهل باندا كلهم. آه أنت عايزين أي فاوتشر بقى ولا أي حاجة، طالعين وبنحرق من بدري فأي مصلحة. عندكم سكر يا عمر؟ مش عارف أجيب سكر. حد عنده سكر يا جماعة؟ حتى لو استعمال طبيب موافق. استعمال HR أي حاجة. طيب سامح: في استمارة 2 أنا بكتب الأجر التأميني وبكتبه في الأجر الشامل هو والاستمالة تتقبل عادي، إيه عواقب؟ يعني هرد أظن أنا على يعني ما أنت ترد طالما اتقبلت الدنيا بيس، بس كمل يا أستاذ. الوراثية عادي طبعًا بتتقبل وادام المبلغين مثلًا زي بعض، ما عنديش مشكلة، بس خلّي بالك لو أنا مثلًا أنت قصدك لو فكرة إن واحد مرتبه مثلًا 15.000 جنيه، فأنت هتحط الحد الأقصى للتأمينات 12.600 وهتحط برضه إن هو بياخد عندك الأجر الشامل 12.600 ما فيهاش مشكلة. بس المشكلة كلّها في لعبة الضرايب، الفحص الضريبي، هي دي بس أظن الموضوع. إن سامح أظن إن سامح عنده أرقام أقل. أظن إن سامح حاطط أرقام أقل، فعشان كده هو بيسأل هل السؤال ده صح يا سامح؟ أظن إن سامح عنده أرقام أقل، يعني هو هو طول ما مش قال لي يبقى زي بعض يبقى تمام ما فيش مشكلة، ده مصلحة، يعني الراجل هو عنده كمان يعني شايل منّه بدلات. مظبط الاستمارة عشان ما نسهلوش على حلو، لأ خلاص ماشي. ذكي. 1% أرباح مش بيدفع لمكتب التشغيل لأنه بيطلب ميزانية كل سنة لحساب الأرباح. الشركات مش بندفع 1%، بيدفعوا غرامة. السؤال: مصير ال 1% أرباح ده بيروح فين؟ أوكي، فاهمك.
هجاوب او هسال السؤال انا بس، يعني لو انا فهمت صح زكي اكد لي. هو زكي بيقول لك النهارده احنا كشركه ما بندفعش ال 1% بتاعت الارباح، وبندفع عليها الغرامه. موافق جدا. مصير الفلوس بتاعت ال 1% دي اللي صاحب العمل كان مفروض يدفعها، الفلوس دي بتروح فين؟ صح يا زكي؟ اكد اللي لي هو لو انا فاهم صح. ده اللي هو صندوق التدريب والتأهيل والتطوير. ايوه، اللي هو الحبشتة كانت كل شينكان زي الفل. الطسطوسه. بس هو الصندوق دوت عشان التدريب والتطوير والتأهيل، طبعا مفيش شركة بتقدمه، كله بيقدم ال 500 جنيه أو بيدفع ال 500 جنيه الغرامة ويريح دماغه. وانا يعني اكمل الاجابه يا زكي، الفلوس دي راحت في جيب صاحب المحل من الاخر. ما هو اكيد هو ما الحشو. دفعهاش ان هو مش عايز يدفعها، اكيد في جيبه يا عم زكي. ده يعني ايه. ماشي، العفو عليك. شكرا يا ايهاب. سؤالي عشان عندي ناس بتاخد اكتر من الحد اه، الاقصى. لو انت كده اوكي. مرتبك 15000 جنيه، فانت بتحط في الاستمارة 12600 اجر شامل و12600 اجر تأميني. الأحسن حط 15000 أجر شامل و12600 أجر تأميني، هي مش هيفرق معاك بأي حاجة خالص، كده كده أنت بتدفع على الحد الأقصى، وكده كده يس. الاستمارة طبعا هتتقبل من عندهم، ما فيهاش أي مشكلة. بس الأحسن خليك في الأمان، حط المبلغ كله، إلا طالما لو أنت معدي عايز حد اقصى تهرب. مسامح فعلا، حط المبلغ زي الفل. كله. اثبته، لان يعني المفروض ان انت كنت مقدم سين واحد، سوري سين واحد ونسخه العقد، فانت كده كده شايف ان رقم كبير. الا لو انت كنت مقدم مورد الاستماره واحد بال 12600 بس، يعني حاطط في الشامل اللي في العقد 12600، مش ذاكر الرقم الاجمالي. فيما بعد بقى ان شاء الله لما قانون التامين الصحي الشامل يتطبق علينا، الاجر الشامل ده هيتظبط، تدفع بقى على المدام والعيال وليله كبيره قوي. إلا لو أنت عايز بقى تهرب يا سامح من موضوع الضرايب شوية، فتثبت في الميزانية إن هو بياخد 12600 ما بياخدش 15000، فدي فيها حبس، فمعلش يا سامح. او تهرب من المدام. شكرا يا زكي، ربنا يخليك يا رب، تسلم. شكرا يا محمود، تسلم. كريم. حدث تفتيش ميداني على منشأة، وقام أحد العاملين بإبلاغ المفتش بأجر أعلى من الحقيقي، فهو هو الحل مع مفتش التأمينات. أوبا، اتقفشوا. آه، طيب هو كده كده المفتش أصلا بيطلب منك، لو هو طبعا في فروقات، بيطلب منك الملف نفسه العقد، بيطلب منك استمارة واحد، وكمان ممكن يطلب كشف حساب اللي هو 6 شهور. حاطط في الشامل لو يعني. رخم أكتر بيطلب منك الميزانية. ما تدروش الميزانية، ادوا كل دول، ما تدروش الميزانية، نصيحة أخوية. لو قفش الميزانية كريم هيمرجحكم. ايوه. ذكي. هو لو الموظف أخد شهر أجازة مرضي بيتم خصم رصيده الاعتيادي؟ دي أجازة ودي أجازة. اوكي، يعني هو سؤاله لو انا فاهم صح يا زكي برضه، هل بينزل الرصيد عادي زي ما هو؟ يعني مثلا انا ليا في الشهر 1.75، خدت الشهر ده كله مرض، هل ال 1.75 هينزلوا ولا مش هينزلوا؟ رجع ينزلوا. أنت ممكن لو أنت عايز تعمل طلب إن أنت تحول الأجازة المرضي لأجازة سنوي، دي مفيش مشكلة، اوكي. لكن دي أجازة منفصلة عن ديت خالص. ماشي. طيب. آه خلينا نكتفي بهذا القدر، عشان الناس بعد كده هتبتدي تخلع مننا وتسترسل واحد ورا التاني، عشان تروح عشان تشوف منتخب الماتش مصر تحيا مصر. وكرواتيا. انت نفسك هتخلع اصلا وتسيبنا. لا لا، لو كان الزمالك كنت هاخد، بلاش احرج اكتر من كده برضه يا حوده. طيب، هاخد اخر سؤال كريم. انا اقصد ان العامل بيضرب اسفين في صاحب العمل، لانه هيسيب الشغل، فقال انه بيقبض 10 في حين انه بيقبض 5. ماشي، انت لا كاتب خلاص، 5 اكيد. يبقى ايه اللي هيثبت؟ ايه اللي هيثبت عندي اللي هو العقد بتاعه اهو، والاستماره بتاعته. ولو عايز كشف حساب انا العقد. بحول له طبعا، وانت في بنك ترانسفير عندك هتطلع له الكشف دوت، وكده تمام. وهو يطلب منه لو انت عايز يعني تراقب اكتر من كده يعني، والميزانيه مثبت فيها وبص وتمام الحمد وبص لله. خليني برضه اقول لك حاجه كمان يا كريم، من الاخر كده، لو الدنيا ماشيه عندك بيس والدنيا لطيفه وسليمه، ما تشغلش بالك من الموظف قال ايه. انما لو انت عندك مصايب جوه والتفتيش نزل شافها عشان الشكوى الكيديه اللي حصلت، فهي هتفتح لك حاجات تانية وهيطلع ريحه مش لطيفه، فيعني انت اضرب الفطار الدنيا جماعي. عندك. بس. شكرا يا مي، شكرا يا مستر احمد بجد، انا مبسوط حبيبي يا جدا. ريس. انا اول والله مره اكتر والله يا اطلع ريس. معاك لايف، وان شاء الله مش تبقى اخر مره.
هنظبط، هنحاول نعمل كده بعد رمضان ان شاء الله، نحاول نخليها عاده. شكرا على المعلومات، وشكرا لليلى ان هي سابتك تطلع لنا من غير ما تشبط فيك. الحمد لله. ربنا يبارك لك فيها يا رب ويحفظها لك، ربنا يخليك يا ريس ويبارك فيك. واشوفك يوم الجمعه بقى. انت عندك محاضره طبعا. حبيبي يا ريس. ان شاء الله عايز ربنا تخلع على يعزك. عيني. ماشي. لا مش هساله السؤال ده يا احمد، انا هطلعه على الشاشه بس مش هساله. طب يعني خليك معدة بخير يا احمد. شكرا يا مستر احمد بجد، حبيبي ويا يا رب ريس. دايما ننفع على قد ما نقدر. وشكرا يا ريس. شباب على مشاركتكم، وشكرا، واسفين لو ما لحقناش نرد على رسائل كتير، بس والله انا عارف النهارده في ماتش، ويعني عشان الناس تبقى مركزه اكتر، وكده كده اللايف بنسجل، ولو اي حد ما ردناش على التعليق بتاعه، او حتى عايز يسال سؤال وما اتسالش كده، يكتبوا لنا في الكومنتات او يبعتوا لنا على البيج، واحنا معاكم ان شاء الله. وما تنسوش الاوفر اللي شغال دلوقتي لحد اخر شهر 6، ونشوفكم على خير ان شاء الله في لايف جاي. المره الجايه بقى نطلع لايف لطيف كده بنتكلم فيه في ودي بقى وبيرسونال سوري وكي بي ايز وحاجات لطيفه كده، عشان نسيب الحته الاوبريشنال شويه ونخش في حته الاتش ار اكتر. اشوفكم على خير يا رب ان شاء الله، وشكرا يا مستر احمد، وجزاك الله كل يا خير. ريس. ربنا يخليك. مع السلام السلامة. عليكم. مع السلامه.